تعلمنا في الأجزاء السابقة كيفية إضافة العناصر إلى الشريط الزمني، وفي هذا المثال سوف نتعرف على طرق متقدمة لإضافة العناصر إلى الشريط الزمني. وكما نرى أننا قمنا بإضافة هذه العناصر إلى النافذة تايملاين، وقمنا بترتيبها بشكل متتابع، حيث أنه بمجرد انتهاء العنصر الأول يبدأ البرنامج بعرض العنصر التالي، وهكذا بدون وضع أي مؤثرات انتقالية بين العناصر. وهذه الطريقة تسمى رف كات. وعند تحريك مؤشر التعديل فوق هذه العناصر نرى أن الملف الأول يمثل صورة للصاروخ من بعد، وفي الملف الثاني يتم عمل زوم إن، والملف الثالث هو عبارة عن صورة الصاروخ أثناء الانطلاق. ثم هذا الملف الأخير الذي يمثل صورة للكوكب الذي سيصل إليه الصاروخ. وعند النظر إلى الملف الثاني والثالث نجد أنه يتم عمل زوم إن في الملف الثاني، ثم يبدأ الملف الثالث مباشرة والذي يمثل الصاروخ أثناء الانطلاق. وبالنظر إلى النافذة بروجكت نجد أن لدينا ملف آخر، وبالضغط المزدوج عليه يتم عرضه في الشاشة سورس فيو، ونرى أن هذا الملف يمثل الصاروخ قبل الانطلاق مباشرة. ومن الأفضل أن يتم وضع هذا الملف بين الملف الثاني والثالث، ولعمل ذلك يمكننا استخدام الأداة مالتي-تراك سيلكت، واختيار جميع العناصر بداية من العنصر الثالث، ثم تحريك هذه العناصر لتوفير مساحة للعنصر الجديد، ثم سحب هذا العنصر الجديد إلى نافذة الشريط الزمني، ثم نختار هذه العناصر مرة أخرى ونقوم بضبط موضعها كما نرى. وهذه الطريقة تعمل بشكل جيد، ولكن هناك طريقة أخرى أسهل من هذه الطريقة للوصول إلى نفس التأثير. فنتراجع عما قمنا بعمله بفتح اللوحة هيستوري، ونختار الخطوة New Open ليعود الملف إلى وضعه الأصلي عند فتحه. والآن سنقوم بنفس العملية السابقة ولكن بطريقة مختلفة، وذلك باستخدام المفتاح Insert في شاشة المشاهدة Source View. فنقوم أولا بالانتقال إلى النقطة الزمنية التي نريد إضافة العنصر الجديد عندها، وهي نقطة نهاية العنصر الثاني وبداية العنصر الثالث، ويمكننا الوصول إليها بسهولة ودقة عن طريق استخدام المفاتيح Next Edit و Previous Edit. فنلاحظ أن البرنامج قام بعرض نقطة نهاية العنصر الأول ونقطة بداية العنصر الثاني في الشاشة Program View، دلالة على أن مؤشر التعديل يقف بين هذين العنصرين. ولإضافة العنصر الجديد بين هذين العنصرين نحدد أولا ما سنقوم بإضافته عن طريق هذين الرمزين. فبالضغط على الرمز Take Audio نلاحظ ظهور خط أحمر على هذا الرمز، مما يعني أنه لن يتم إضافة قناة الصوت الخاصة بهذا الملف، وسيتم إضافة قناة الصورة فقط. وبالضغط مرة أخرى على هذا الرمز يتم إزالة الخط الأحمر، مما يدل على أنه سيتم إضافة قناة الصوت. وباستخدام الرمز Take Video نحدد ما إذا كنا نريد إضافة قناة الصورة أم لا بنفس الطريقة السابقة. ومن الجزء Target في الشاشة Program View نحدد قنوات الصورة والصوت التي نريد إضافة هذا العنصر فيها، فنختار فيديو 1 من هذه القائمة لإضافة قناة الصوت في القناة فيديو 1، ونختار أوديو 2 من هذه القائمة لإضافة قناة الصوت في القناة أوديو 2. وباختيار None في أي من هذه القوائم لن يتم إضافة القناة الخاصة بها. والآن نقوم باستخدام المفتاح Insert، ويقوم هذا المفتاح بإزاحة العناصر الموجودة في الشريط الزمني لتوفير مساحة للعنصر الجديد الذي سيتم إضافته. وكما نرى في نافذة الشريط الزمني أنه قد تم إدراج العنصر الجديد بين العنصرين تماما. ونلاحظ أيضا أنه قد تم إزاحة العناصر الموجودة في جميع القنوات. ولتجنب ذلك نضغط على الرمز Toggle Shift Text Option. ويمكننا الوصول إلى هذه الخاصية أيضا من المربع الحواري Timeline Window Options كما سنتعلم في الخطوات القادمة. ونتراجع عن عملية إضافة العنصر باستخدام اللوحة History، ثم نقوم بإضافة العنصر مرة أخرى بعد تغيير هذا الإعداد. فنلاحظ أن البرنامج قام بإزاحة العناصر الموجودة في القنوات التي قمنا بتحديدها في الجزء Target فقط. ونذكر هنا أنه إذا قمنا بوضع مؤشر التعديل في منتصف أي عنصر ثم قمنا بالضغط على المفتاح Insert لإضافة عنصر جديد،
سيقوم البرنامج بتقسيم العنصر الموجود في نافذة الشريط الزمني إلى عنصرين وإضافة العنصر الجديد بينهما. والآن سنتعرف على طريقة أخرى لإضافة العنصر إلى الشريط الزمني، وذلك باستخدام المفتاح Overlay. ويقوم هذا المفتاح بوظيفة مشابهة لوظيفة المفتاح Insert، ولكن بدلا من إزاحة العناصر لتوفير المدة الزمنية الكافية للعنصر الجديد، يقوم هذا المفتاح بتغيير نقطة بداية العنصر التالي ليحتل العنصر الجديد المساحة الزمنية المناسبة له. ونتراجع عن هذه الخطوة بفتح القائمة Edit واختيار الأمر Undo.